صباح النور عليكم كاملين. كنتمنى كلكم تكونوا بالف خير، وكنتمنى الفيديو ديال هذا النهار ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. روتين جديد متنوع كنتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم. اول حاجة في الفيديو غادي نجاوب بعض البنات اللي خلاو لي تساؤل في التعليقات على هاد ليزار هذا اللي كنت شاركت معكم في واحد المشتريات ديال ليدل، وسولوني بزاف البنات قالوا لي كيفاش صدقات la qualité ديالو، واش صدق زوين وما تلقوش الالوان في بعضياتهم. كيف ما كتشوفوا البنات راه تقريبا انا صبنتو ما بقيتش عاقلة شي 3 ولا 4 المرات دابا اللي صبنتو، ما تلقوش نهائيا الالوان هذوك اللي كاينين في المثلثات، ما تلقوش نهائيا، بقى كما هو. La qualité ديالو زويونه. كنت شريتو رخيص ما غاليش بزاف، كنت خديته تقريبا بشي 15 اورو باش كنت خديته. صراحة اللوينات اللي فيه زويونين وجاوني حتى مع بيت النعاس، حيت عندي في اللون ال marron. راه منزلينهم هذا الاسبوع، ولكن ماشي نفس هذا ال motif هذا ولا هذا الشكل هذا، كاين في اشكال اخرى وفي الوان اخرين. المهم البنات كيف ما شفتوا جاني زويون اللوين ديالو. كنفكر ان شاء الله ندير شي طابلو فوق la tête de lit، فوق الراس ديال الناموسيه. ما عرفتش حتى تخليو لي الاراء ديالكم واش نديرو ولا بلاش، نخلي غير هكا simple. بالنسبة للبنات اللي غيسولوني على هاد المخدات اللي فوق اللي منزله فوق الناموسيه، كنت خديتهم من بريمارك، كنت شاركتهم معكم في واحد الفيديو ديال المشتريات من بريمارك ب5 اورو الوحدة. وبالنسبة لهاد les lampes هادو اللي حاطه فوق ال coiffeuse ولا فوق ال comodino، حتى هما كنت شاركتهم معكم في واحد الفيديو ديال المشتريات ايكيا، كنت خديتهم ب5 اورو الوحدة، درتهم بحال هكذا فوق ال coiffeuse. بالليل كيعطيو انارة زوينة، ضو زوين في بيت النعاس. صافي هذا هو، كنظن جاوبتكم على الاسئلة ديالكم. صدق زوين كيف ما شفتوا معايا، وراه ما خديتوش غالي كما قلت لكم، غير ب15 اورو باش كنت خديته ولا 14 اورو ما بقيتش عاقلة. وحتى الالوان جاوني زوينين في البيت النعاس كيف ما شفتوا عندي في ال marron، جاو معاه زوينين. غادي نشارك معكم شي حويجات اللي خديت هاد اخر الاسبوع من اكيا، وقلت ضروري ما نوريهم لكم قبل ما ندير كل حاجة في البلاصة ديالها. المهم البنات زدت من هاد الطبيصلات هادو اللي كنت شاركتهم معكم في واحد الفيديو سابق ديال المشتريات ديال اكيا، كنت خديت منهم وقلت لكم راه ملي غادي نمشي ضروري ما غنزيد منهم، حيت كنت جبت غير بحسابي انا وراجلي ووليداتي، واليوم زدت منهم بحال هكا لا تزاد علينا شي حد في الدار. صراحة كيجيو زوينين في الحطه فوق الطبلة، وكتجي فيهم حتى الماكلة باينة زوينة، حيت الشكل ديالهم بيض وما غاليينش في الثمن، كيديروا 50 سنتيم للبياسه. المهم البنات انا زدت 4 كبار وزدت 4 صغار، المهم بحال هكا لل dessert ولا الحلوة، وزدت 4 مغرفين بحال هكا الباستا ولا الروز، وزدت 4 ديال الزليفات الحريره ولا la soupe ولا بحال هكا ال dessert مقطع، راه كاين اللي يقول كلشي. كما قلت لكم البنات ما غاليينش ب50 سنتيم للبياسه، وكتاخذوا منهم الكمية على حسب العائلة ديالكم. كاينه اللي غتاخذ مثلا 6 زليفات 8، انا خديت 4 المرة اللي فاتت وزدت 4، هي ولا عندي 8 من كل حاجة. الجديد اللي لقيت هاد السيمانة هذه، لقيت هاد الزليفات هادو البويض، صراحة شكلهم زوين وغادي نيت حاطينهم حداهم، غيمشيو زوينين معاهم في الطبلة، يليقوا هادو الشلاضه ولا بحال هكذا ال dessert مقطع، ولا بحال مثلا الخضرة بحال هكذا مسلوقة وديروها هكا في الزليفات. صراحة زويون الشكل ديالهم وما غاليينش حتى همايا، كيديروا 95 سنتيم للواحد، خديت منهم 2 بحال هكا ندير فيهم كما قلت لكم شلاضه dessert، ولا نخلط فيهم بحال هكذا الكيك، علاش لا. زويونين كيجيو في الحطه مع اللون ديالهم بيض اللي حطيتوها فيهم كتبان زوينة. خديت هادي زوينة، هادي كتليق بحال هكا الا بغيتو ديروا بحال هكا ال sachet ديال ليبتون في الوسط ديالها، ولا بحال دابا مثلا الزعتر، ولا بحال هكا اللويزه، كديروها هنا في الوسط وكتسدوا عليها وكديروها بحال هكذا في القلب ديال الكاس بحال هاد الشكل. صافي، وكتخويو عليها الماء سخون وكتبقى تطلق لداخل في الماء. مني كتسالي وكتحيدوها وكتحلوها بحال هكذا وتخويوها. الشكل ديالها زويون، هذه دايرة غير 1 الاورو. خديت هاد القريعات هادو ديال العطريه، كانت تهرست ليا وحيده، كان سبق ليا واخده منهم 2 باكيات، وزدت دابا باكية نكمل فيها العطريه اللي باقا ناقصه في البلاكار. الشكل ديالهم زوينة البنات، هادو كيجيو وكيتباعوا 4 في الباكيه ب 2.99 اورو، 3 اورو الباكيه فيها 4 ديال القريعات. كيجيو زوينين هادو العطريه، ولا بحال هكا حسن الاعشاب المنسمه، كديروا فيهم الاعشاب وكديروهم في البلاكار. زدت من هاد المقالي هادو كنت شاركتهم معكم في المرة اللي فاتت، باكية فيها 2 ب7 اورو. زوينين هادو. انا كاع المقلات اللي كانوا عندي قدامين في الكوزينة حيدتهم، داك المرة كنت خديت باكية ودابا زدت وحده اخرى بحال هكذا. ال crêpe، ال pancakes، البغرير، ولا حتى تقليو فيهم، زوينة la qualité ديالهم وما كيلصقوش هادو البنات. كما قلت لكم كيديروا 7 اورو، كتلقاوهم في الباكيه فيها 2، الكبيرة وال moyenne. خديت هذا ديال الطبلة، هذا ديال ال centre ديال الطبلة، الوسط ديال الطبلة، فيه متر 30 في الطول على 35 سنتيم في العرض. غادي نحلو ونوريكم كيفاش داير. خديتو انا في اللون ال gris باش يمشي ليا مع الديكور ديال الصالون. هكذا كيجي ان شاء الله. مني غنديرو فوق الطبلة ضروري ما غنوريكم كيفاش جاني. فيه بزاف ديال الالوان، فيه الابيض، ال gris، ال rose، وكاين حتى الخضر. المهم انا خديت هذا باش يمشي ليا مع اللون ديال الصالون، حتى نديرو فوق الطبيله ونوريكم كيفاش جاي ان شاء الله. هذا ديال الطبلة خديته ب5 اورو، كيدير شي 4.99 اورو هذا باش خديته صافي. وخديت هاد 2 باكيات ديال الكيسان، زوين الشكل ديالهم، دايرين بحال دوك الكيسان اللي كانوا زمان. انا غنفتح الباكيه ونوريكم كيفاش دايرين. شفتو هما simples وفيهم هاد الدورة هادي الوسط اللي يقول اتاي، زوين الشكل ديالهم. هادو ما غاليينش البنات، الباكيه فيها 6 ب1.50 اورو. شفتوا الشكل ديالهم؟ كما قلت لكم هادو راه الباكيه البنات فيها 6 ب1.50 اورو. خديت انا 2 باكيات بحال هكا يبقاو ليا في الدار اللي يقول اتاي. المهم ديما فاش كنمشي لايكيا راه ديما كنشاركها، كنقولها لكم ديما فاش كنمشي كنجيب معايا باكية ديال الكيسان، راه حيت واخا هكاك دغيا كيتهرسوا دغيا كيمشيو. وفي ايكيا ما غاليينش هاد الكيسان بحال هكا ديال اتاي العاديين، ما غاليينش، كيديروا تقريبا ديما 1.50 اورو، 1.60 اورو الباكيه. صافي البنات هادو هما الحويجات اللي خديتهم وشاركتهم معكم. غادي ندوز دابا باش نشارك معكم الغديوه ديالي ديال هذا النهار، خليكم معايا. غادي نوجد معكم الطاجين ديال اللحم وبال les choux ديال بروكسل، هذاك المكور اللي كيكون صغيور. بزاف ديال البنات ما كيزعموش يديروه في المرقه حيت الريحة ديالو شوية مجهده. انا غنقول لكم شنو ديروا باش ما تبقاش الرائحة ديالو مجهده ويجيكم زوين في المرقه. المهم البنات هنايا خديت الطاجين، درت فيه شوية ديال اللحم اللي غيكفي انا والعائلة ديالي، البصله مقطعه بحال هكا على شكل طولي، وغادي ندير العطريه، معلقه صغيرة ديال البزار، الفلفل الاسود، ومعلقة صغيرة ديال الزنجبيل سكينجبير، معلقه صغيرة ديال التحميره الحمراء الحلوة، ومعلقة صغيرة ديال الخرقوم البلدي. غادي ندير شوية ديال الثوم بودره، وإلا عندكم الثومه طرية ديروا واحد الدريس ديال الثومه بحال هكذا، قطعوه طريفات صغيورين، وشوية ديال الملحة على حسب الذوق. كنت درت في الاول شوية ديال الزيت البلدية مع شوية ديال الزيت الرومية مخلطين. صافي هنايا غادي نزيد شوية ديال القزبر والمعدنوس، جهد واحد 2 معالق كبار مقطعين. صافي وغادي نخلي اللحم مع البصله مع العطريه مع القزبر والمعدنوس كيتقلاو بحال هكذا فوق الطاجين. وغادي ندوز باش نقي الخضيره، ومن بينها les choux de Bruxelles ولا المكور هذاك الصغيور. المهم البنات باش ما يجيكمش مجهد ملي تكونوا كطيبوه، تنصبوه في الطاجين ولا بحال هكذا في الكاميله ولا في الكوكوط. الا انا غادي نديرو مباشرة، غنقيه ونديرو مباشرة حيت ما كتجيني ريحته انا عادية، ولكن الا كانت كتبرزدكم الريحة ديالو غادي تسلقوه في شوية ديال الماء مملح هو الاول، وتصفيوه من داك الماء عاد ديروه في الطاجين، هكذا كيمشي منه داك الجهد شوية ديالو. هو راه كيجي زويون بحال هكذا مع الجلبانه، كيجي زوين ولذيذ. كيف ما كتشوفوا انا غندير خضيره مشكلة، شوية ديال البطاطا، شوية ديال الخيزو. المهم الطاجين راه اي حاجة درتوها فيه كتجي بنينه وكتجي لذيذة. صافي، وكنقي داك les choux، كنحيد دوك الوريقات اللي كيكونوا من الفوق بحال هكذا مغبرين وموسخين. صافي غادي نقية وغادي ندوز باش نستف كاع هاد الخضيره هذه اللي غادي نقي، غادي ندوز باش نستفها فوق الطاجين. حتى في الكسكسو كيجي زويون وكيجي لذيذ. فعوض ما ديروا داك المكور الكبير ولا les choux الكبير، كديروا هاد les choux هذا الصغيور ديال بروكسل، كيجي كيعطي واحد البنه زوينة في الكسكسو. شحال من مرة انا مني ما كيكونش عندي les choux العادي كنديرو، كيجي زويون وكيجي لذيذ. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا من بعد ما خليت هذاك اللحيمات والبصله تقلاو، غادي ندير الخضرة. درت هنايا الجلبانه شوية من التحت، غادي نزيد نستف هذاك خيزو. البنات اللي كيقولوا لي كتخلي خيزو بالقلب ديالو، راه البنات الخيزو ديال هنا دغيا كيطيب، داكشي علاش ما كنحيدش ليه نهائيا القلب ديالو، كنخليه به اصلا ما فيه ما يتحيد، اصلا الخيزو رقيق وصغير. المهم هنايا ستفت خيزو، غادي نستف البطاطا وغادي نستف هذاك les choux. ما كياخذش طياب بزاف اصلا اللحم، بزاف البنات كيقولوا لي ما كيطيبش ليهم اللحم في الطاجين، دغيا كيطيب ليا، كنقص ليه على عافية مهيله، كنمرق ليه وكنقص وكنخليه كيطيب على عافية مهيله، كطيب اي حاجة درتها فيه، سواء اللحم ولا الدجاج كلشي كيطيب. صافي كيف ما شفتوا غادي نستف هذوك الكويرات ديال les choux، وغادي ندير صافي وندير شوية ديال المرقه. غادي نمرق جهد واحد نص كويس ديال المرقه، غادي نزيد شوية الجلبانه من الفوق حتى هي، وصافي. وكما قلت لكم غادي نمرق عليه ونسد عليه ونخليه كيطيب على المهل ديالو، كيجي زوينة. البنات اللي ما كيزعموش يديروا هاد les choux هذا الصغيور، غير زعموا ديروه راه كيجي زوين وكيجي لذيذ بحال هكذا في الطاجين. صافي من بعد ما ستفت الخضيره كاملة في الطاجين كيف ما كتشوفوا معايا، كيجي المنظر ديالو كيشهي وهو باقي مازال كاع ما طاب. غادي نزيد واحد المزيوده ديال الحار من الفوق، هذا اللي كيبغي الحار. بالنسبة لبزاف الاخوات كيقولوا لي ما كنلقاوش هاد المزيودات الحارين، راه كاينين في كاع les supermarchés موجودين الحمد لله. كيف ما شفتوا نص كويس ديال الماء كافي باش يطيب الطاجين على عافية مهيله منقوصه على الحد ديالها. غادي نخليه كيطيب ومن بعد نوريكم الشكل ديالو من بعد ما يوجد ان شاء الله. كنتمنى الفيديو ديال هذا النهار يكون نال الاعجاب ديالكم، والحويجات اللي خديت اخر الاسبوع من ايكيا وشاركتهم معكم حتى هما يكونوا نالوا اعجابكم. كيف ما كتشوفوا من بعد ما وجد الطاجين كيجي لذيذ البنات. كما قلت لكم غير زعما وديروا هاد les choux هذا الصغيور، راه كيجي زويون مع اللحم وجلبانه، واخا كتكون فيه شوية الريحة مجهده، ولكن راه كيجي لذيذ وبنين. الا كنتي اول مرة كتشوفي قناتي ما تنسيش تشتركي وتفعلي الجرس باش دائما يوصلك الجديد. شكرا لكم على التشجيع ديالكم، على تعليقاتكم، على les likes اللي كتخليو ليا. بسلام عليكم ونهاركم مبروك حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.